Azul fellawen, مرحبا يسونا la vidéo ڨاسا. السلام عليكم, مرحبا بكم في la vidéo تاع اليوم. اليوم يا خوتي جبت لكم فيديو نسمعوها كيف كيف ونحلوها كيف كيف. انتم ثاني مدوا رايكم في التعليقات وكثرونا maximum تاع ال partage يا خوتي. كيفاش يقولوا اللي ماشي m'abonné t'abonna, commentaire و j'aime. هكذا خوتي قلت لكم هذا la vidéo اللي هما ياسين معلومي, هذو هما les stars تاع الطبله, نحكيو على الطباله, واسمو يزيد وهيب. Bon, الاخرين كاين واحد اخرين mais عادي هذوك. En plus كاين واحد قال كلام ما شاء الله. هكذا هضروا على بزاف حوايج. Bon, هضروا على les entraîneurs اللي راهم يدوروا في الطابله تاع la fédération. زادوا هضروا على نغيز, قال لك علاش بعض الناس راهم يقولوا باللي علاش تجيبوا واسمو المساعد قبل من المدرب و comparaw مع نغيز. دوك تسمعوه ونزيدوا نجاوبوهم. ومع الاخر كاع ما هضروا على بزاف حوايج. على كل حال بلي comme quoi بداو يطبلوا دركا من درك بلي comme quoi مهما كان جا l'entraîneur هذا, قال لك ما عندناش حنايا des grands joueurs, تسمى حنايا لازم comparer روحتينا مع l'Espagne ولا ما كانش. لا لا, هذه هي هكذا خوتي. و la surprise كاع مع الاخر تاع ياسين معلومي على المدرب بيتكوفيتش. هكذا وخرج دركا عيناني دركا. هذه هي. المهم اخوتي اللي ماشي m'abonné t'abonna, كثرونا les commentaires, j'aime وال partage. هكذا خوتي نبداو في la vidéo. De temps en temps نحبسو. Bon, انايا قطعت la vidéo parce que la vidéo طويله, جبت غير حوايج وين هضروا حوايج يعني باين بلي طباله. هكذا نخليكم تسمعوا. عادي يعني ياسين معلومي، محمد اقدر يسقسيك يقول لك اعطينا اسماء المرشحين لخلافه بيتكوفيتش، الاسماء التي ستطرح يوم الخميس. والله شوف بلال انا انا معلومات تقول اربع اسماء راح يختاروا منهم اثنين. سمعنا واسمه بينيتاز ممكن جدا. كبير في السن، لا. شكون؟ بينيتاز. شكون؟ اللي كان مع اللي خدا دوري ابطال اوروبا. الاخر هو اللي قال المدرب والاخر يقولوا كبير في السن ولا يقولوا الاخر يقولوا شكون. شوف كيفاش هدر، وبصح كي قالوا كبير في السن بدا يتهرب. شكون انت اللي قلت الاسم؟ سبحان الله العظيم وبحمده. و en plus ما يا اخي معليش، مهم مدرب كبير ما معليش حكمته الزهايمر، مهم مدرب وخلاص. هذا ما كان. نزيدو ندورو نولو صرات لنا مع الاولاني هذا اللي راح لو رايح ما باليش ولا راح ولا لا، parce que انايا قلت كيما قلت لكم البارح ما على بالناش كيفاش تفاهموا معاه دوكا وراح ولا ما راحش، بصح قولوا لنا كيفاش تفاهموا معاه برك. هذا ما كان. مع ليفربول. سمعنا بيسيرو، سمعنا واسمه مارتينيز. Bon، هذه الاسماء اللي دارت اليوم. انا نظن القائمة المغلقة انا نظن راهي عند نظن الاتحاد الجزائري لكرة القدم مازال في دراسة الملفات. انا ما نظن انه الاتحاد الجزائري لكرة القدم لازم يجيب مدرب وفق العقلية تاع اللاعبين. اليوم عندنا لاعبين، اليوم عندنا واسمه عندنا يحيى. نظن انه المدرب اللي يجي قال لك على حسب العقلية تاع اللاعبين. لا لا، يجيب لكم على حسب العقلية تاعكم اللي تخرج عليكم، ماشي اللاعبين. اللاعبين c'est des professionnels، جيب له اللي يجي يدربو عادي normal. لازم جيتوني العنتر يحيى. انا عطيتها لك عنتر يحيى. والله. عطيت لك عنتر يحيى كي الى قبل عنتر يحيى. لا والله بالك حقيقة سؤال طرحه العديد من الزملاء الموقرين الصحفيين، قال لك كيف يؤتى بعنتر يحيى ولم يؤتى حتى الآن بمدرب اللي راح يكون ناخب الوطني؟ هل يصح انه يكون عنتر يحيى كمساعد قبل وجود ناخب الوطني استاذ يزيد وهيب؟ بلال نسقسيك، هذا الراي وهذا الناس مواطنين من حقهم يطرحوا هذا التساؤل، لكن الاتحادية ما عندهم حتى حق عليها باش تعطيهم التفسيرات وتشرح لهم. والله غير صح. تما خلاص دوكا تما حنايا ما عندناش حق نعرفوا علاش وكيفاش، وهذه واحد ما يشرح عادي normal. ومن بعد يقولوا للجمهور ارواحوا. يعني قلت لكم المنتخب الوطني داوى خلاص، تما دوك يدير رايو وما يشرح ليش انا، ماشي من حق الجمهور الجزائري يعرف. باش تشرح لي ما فهمتش، والله ماني فاهم. هكذا. نعم، انا خليني نعطي لك، اذا نعطيك المعلومات. عنتر يحيى، الناس سالت لماذا عنتر يحيى امضى مع الاتحاد. مازال ما مضاش. لا، باشر باشر. ما مضاش بلال يعيشك، مازال ما مضاش، يجي في نفس اليوم مع المدرب الوطني. بلال مازال عنده عقد مع Angers. نعم، لا، كيفاش خرج اسم اللي فيها عنده العقد ولازم معليش، هذاك الفريق الى يجي عنتر يحيى باش يكون في الفريق. خلي فقط حتى لازم الفريق تاعو يعطي له الرخصه، يمد له. وكيل Angers يزيد مع رئيس تاعهم ممكن جدا. لا ياسين، انا خليني معليش، يلا نعاود نبدلها الصياغة حتى تكون مناسبه. كيفاش عنتر يحيى موجود او طرح اسمي عنتر يحيى قبل ترسيم المدرب الوطني؟ اذا انا لما سالت على هذه النقطه، اكيد هو سؤال عادي جدا وحنا ربما نجاوبه. تعرف انه اي مدرب، مثلا بيتكوفيتش لما جا، هل نغيز مثلا جابوا بيتكوفيتش ام نغيز جابوا الفريق الوطني والاتحاد؟ الاتحادية هو الاتحادية. نغيز الان بالشرط الاتحادية من حقها تحط اي، وهذا بالاتفاق اكيد مع المدرب، ولازم يكون مدرب جزائري. مش حاب نروح معكم الى ابعد نقطة لانني خايف كذلك كاش ما نقول. لا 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 لا، انا حنقول مدرب جزائري في الطاقم بلال، خلاص. لا، في الطاقم لا لا، ما حبيتش نقول معلومه، لا، قريب قريب، عباك تحمست شويه، راح نقول واحد المعلومة لا يحق لي اني نقولها. لا لا لا. لا، لا يحق لي اني نقولها، ولكن اقل شيء انه طلب من الاتحاد او الاتحاديه، كيفاش نفسرها؟ كيفاش نقول المعلومة؟ لا، ما قلتش، لا لا بلال، خلي المعلومات. عنتر يحيى بلال. الاتحادية هي من اختارته باش يكون مساعد للمدرب القادم للفريق الوطني، كما كان نغيز اختارته الاتحادية ليكون مساعد للمدرب. حبيت نفهم برك، نغيز كي جابتو la fédération مع بيتكوفيتش، واش دار نغيز؟ رانا كنا نشوفوه كاش ما يمد اوامر، كاش ما يعاون، ما قاعد في ال banc de touche ولا واقف ولا قاعد، ما كاين la communication بيناتهم كيما مولفين نشوفوا les entraîneurs، ما كاين rien du tout. دركا كي لي شغل زعما دركا بيتكوفيتش هذا كي جا جبتو له نغيز، كي لي شغل دار حاجة مليحة ودانا بعيد، parce que جبنا exemple بحاجة مليحه. يوم même l'exemple اللي جبتوه ما يصلحش. وبيتكوفيتش جيبوا له اللي تحبوا، ما عنده حاجه. السيد جاي يدي دراهم، هذا ما كان جاي يخدم au point final، جاي يخدم، ما جاش يخدم، جاي يخلص. هيا voilà، هذا هو le sens تاعها، جاي يخلص. alors جيبوا له نغيز ولا ما تجيبولوش، ولا سيد déjà ما عنده، ما بالك ما عندوش même pas staff تاعو المساعد. لو كان جا un entraîneur مليح عنده l'équipe تاعو اللي يخدم معاهم، جاب l'équipe تاعو اللي جاو يخلصوا كيما هما كيما هو، هذا ما كان. كي لي شغل دوكا في وقت زعما بيتكوفيتش درنا حاله وجبنا نغيز ونجحنا وكل حاجه، هي ما كاين والو. نغيز مسكين حطيتوه و la preuve زدتو حاوزتوه، ما خليتوهش même pas يهضر، قال له خرج واسكت، ما كاين ما دار ni تصريح ni rien du tout كاع، هاو تحاوز au point final وضرب النح. même باه يجي يهضر ولا يجيبو كاش بلاطو واحد ما جابو. بيتكوفيتش وقبله مدرب. اشتغل مع عديد المدربين. بلا سقسيك برك، اسمح لي. اسمح. اسمح لي، ما ممكن ماشي في محل التساؤل. عندك خبر انت مليح؟ نعم. نعم، ديما وراك تقول ما تقدرش تمدو. نعم. donc حاليا ما تقدرش تمدو. ما نقدرش. نسقسيك. نعم. الخبر هذا هو سند من عند طرف كاش انسان مصدر عطاك، صح؟ نسقسيك. هذا المصدر هذا قال لك بلال يرحم والديك، الخبر مازال ما تمدوش؟ قال لك؟ خلاص صح، لان هذه ثلاثة الان. يمدونا غير الاخبار الكاذبه، هذا ما كان. كي تكون حاجة صح ما يمدوهاش، بصح اخبار كاذبه، هاو بيتكوفيتش راح وكذا و démissionna وما دا والو او سمح في حقه وما على باليش واش من الهضرة هذه، كي طلقوها حاجة مليحه. هذه دركا زعما. او خباها. راهو حديث عن العودة الى المدرسة الاسبانية، وكانت عندنا تجربه مع الكاراس. هل راح تكون ولكن لا، سؤال: هل راح تكون تجربه مثل تجربه الكاراس ام تجربه اخرى فقط؟ تفضل. نجاوبك. تفضل استاذ، تفضل. جاوب به. قناعتي هذيك التجربة الاسبانية خرجت في وقت، في زمن وين كانت دعوه شوية سخونه. مشحونه كانت. صح، وتبعتها معلومات على الاشخاص هذوك اللي كانوا حابين يجيبوهم. كاين لي اسباب ماليه، كاين لي اسباب عدم نجاح في النوادي. جاب لي ربي الاتحادية درك اليوم ما تقدرش تجيب مدرب اسباني من الطراز العالي. علاه؟ غالي. غالي بزاف، وانت الطموحات تاعك لازم يكونوا عاليين بزاف باش تعاود. ولكن ما عندكش les moyens، الامكانيات باش تروح تجيب هذه الامكانيات، الطموح ديرهم. يعني المشكل تاعنا ما عندناش لاعبين مستوى عالي، طراز ما كانش. باش دير طموح كما دير اسبانيا. عندنا لاعب زوج max. صح، هذا ما تقدر. بصح حبيت نفهم علاش تكومباري روحك مع الاسبان، علاش ما تكومباريش روحك مع الكوت ديفوار، نيجيريا، المغرب، تكومباري روحك مع مصر؟ علاش نروح للاسبان هنا؟ علاه حنا قلنا لكم جيبونا coupe du monde، يا وجيبوا لنا coupe d'Afrique سيدي، وديروا لنا حوايج ملاح في la coupe du monde، par exemple كيما الكاب فير دارت حاجة مليحه، سبحان الله، مصر ثاني دارت حاجة مليحة pour la première fois. كاين بزاف les équipes ديروا لنا حاجة مليحة في l'équipe، entraîneur اللي يشرفنا في la coupe du monde. هذا ما كان، ويسيي ثاني يجيب لنا au moins يلحق فينا ال coupe d'Afrique، parce que الرجال جابونا ال coupe d'Afrique، الرجال، voilà. تقدرش صح، عندك هكذا لاعبين جايين شابين، ممكن على 3 سنين، 4 سنين كانت المسيرة رايحة لتما بالشبان هادو، يزيدوا يدعموهم في عامين، 3 سنين، 4 سنين، ممكن المستوى تاعهم يزيد يطلع. يطلع. يغيروا الفرق اللي لكن توقف تزيد. المشروع. ولكن حبسوا المسيره، حبست اليوم. ماشي حبست، حبسوها. حبسوها اليوم. راح la fédération تدخل في sauve-qui-peut لان ضغط كبير. تنطق باسم اي اسم تاع مدرب، هاد الناس هادو اللي راهم ما يرضاو بوالو. باش واش حابين هاد الناس هادو؟ حابين هاد الناس اللي راهم في الاتحاديه، اللي راهم في الفريق الوطني، هادو كاع يروحوا باش يعاودوا حابين إيه، هذه تاع يروحوا حابين كاع. الشخص تاعهم. ما تقدرش الاتحادية اليوم، قلنا هنا طلقت مد صبعو رئيس الاتحادية ولا غير ياكلوا له دراع. صح. قال لك باش ما يروحوش، خاطر كون يروحوا ما تساعدهمش. راكم فاهمين؟ لازم جهة اللي تساعدهم، كون يجي clan واحد اخر اللي ما يخرجش معاهم ما يخرجش عليهم. انه اليوم الاتحاد الجزائري لكرة القدم عنده علاقات، وربما عنده علاقات حتى في اسبانيا مع الناس اللي يعرفوا كره القدم تما، اللي عندهم علاقات، ربما الناس عندهم جنسية جزائريه، هما اللي يعطوا لهم المعلومات. اليوم لما نروحوا للمدرسة الاسبانيه، نظن اليوم مع كاس العالم واش شفنا باللي يعني المدرسة واسمه الاسبانية هي في المستوى. بصح اليوم هل عندك الادوات نتاع؟ هل اليوم عندك لاعبين في المستوى؟ هل عندك لاعبين من الطراز الاول؟ انا دائما قلتها لك هنا في واسمه، قلت لك اننا عندنا لاعبين من الدرجة الثانية والثالثة والرابعه. عندك لاعب ولا اثنين فقط. لاعب ولا اثنين. اليوم احنا المدرب هذا اللي يجي، وانا نقول لك حاجه، اليوم لو كان يجيبوا غوارديولا ويجيبوا اي مدرب في العالم راح يتلقى انتقادات لاذعه، انا متاكد. ياسين، خلينا دوك لو كان نقعدوا عايشين في الانتقادات تاع بعض ما تنجمش. خلي المواطن يشاهد، على الاقل المواطن يشوف مدرب يقتنع به على ارضية الميدان، يجيب له نتائج. ها سيدي، يجيب لنا كاس افريقيا، يأهلنا نصف النهائي لكاس العالم مثلا. من طموحاتنا انه نتاهلوا نصف نهائي كاس العالم. بصح بلال، بلال، لا لا، بلال، بلال، للاسف للاسف. انا كمشاهد، بلال. بدا يدافع على l'entraîneur قبل ما يجي. ها كي لي شغل دركا parce que يبريباري، دركا ما يلزمش تنتقد، دركا l'entraîneur اللي نجيبوه خلوه يخدم، هذه هي، نخلوه يخدم ولا شفناه في ال début تاعو bien. نزيدو نعاونو حنايا. ça fait plaisir انا كي نلقاو entraîneur مليح، بصح باش يدير لنا التبهديله هذه تاع الاخر تاع بيتكوفيتش هذه، aucun tir، jamais صرات، jamais صرات كاع. مدرب اللي فريق تاعو ما تيرا حتى tir les buts، voilà، contre la Suisse ولا contre l'Argentine ولا كيف كيف ولا نيجيريا، voilà. شو يقول لك ياسين، الانتقادات هذه هي اللي تصنع الراي العام للاسف. اليوم هي اللي تصنع الراي العام. اليوم اسمع، اليوم بلال كاين 18 اتحادية ولا 20 اتحادية يعني في العالم اللي نحاو المدربين تاعهم في كاس العالم. واش حدث هنا في الجزائر؟ ما حدث في حتى بلاد، ما حدث في حتى بلاد حنا. ايه، ما حدث في حتى بلاد، bien sûr. هو هذوك اللي نحاولوا في les entraîneurs تاعهم، parce que هذوك même que بالك ما داروش نتائج ملاح، mais المهم بينوا باللي داروا مقابلات ملاح، parce que كيما l'Allemagne par exemple راه ال niveau العالي بزاف بزاف، فهمتوا؟ alors ماشي كيف كيف، ما تكومباريليش هذوك. احنا المباراة الاولى مع الارجنتين، 10 دقائق واسمه الاولى بدينا في الانتقادات. ولكن خلينا بدا هذا نتكلموا على الاعلام بدا ينتقد في لكن لو بيتكوفيتش مثلا مشى للربع النهائي ولا مشى للنصف النهائي، ما يهمنيش انا الاعلام، يهمني المواطن راح يفرح بالنتائج تاعك. انا ياسين ما نقدروش نقولوا. انا ليا اليوم نقولها والناس تحب تنتقدني تنتقد، خطا كبير انه بيتكوفيتش راح من واسمه من المنتخب الجزائري. رايي هذا رايي، لانه بيتكوفيتش لما رايي بلال، انا نضحك ولا ما نضحكش بلال؟ انا فقط يا ياسين انا ايه، رايك خليه عندك، على تحكيه لي انا في التلفزيون؟ هو اللي يجي برك يطرش وتقول لي رايك، رايك خليه عندك، هذا الراي هذا خليه عندك هذا. والله ما نقول لك واحد، ما كاش مشكل. بيتكوفيتش لما جا للمنتخب الوطني ما لقاش المنتخب الوطني داها واسمه كاس افريقيا، وما داش واسمه المنتخب الوطني متاهل الى كاس العالم. جا قال كاس العالم ماشي كل عام نروحوا، هذه الاولى. و la deuxième، المدرب صاب بلي كاين deux coupes d'Afrique في الخزانة تاع la fédération. ما تقوليش ما داش coupe d'Afrique، صاب جوج نجمات هنايا هو ولا يلبس جوج نجمات هذوك. لو كان جا الاخر يفهم باللي النجمات هذوك ما جاوش هكذاك برك. المنتخب الوطني ما راح لكاس العالم مرتين متتاليتين يخرج من كاس افريقيا. رانا ولينا لكاس العالم ورحنا للدور الثاني والناس ما عجبهاش الحال. اليوم انا قلت بلال المدرب والله العظيم غير تقول راح للدور الثاني تاع كاس افريقيا شغل حاجه، ولا الدور الثاني تاع كاس العالم حاجه. دانا الكاس العالم، كاس العالم اللي راحوا بها 10 les équipes وكاع تاهلوا لي 10 هذو، غير 9 برك، لي 10، 9 تاهلوا لل deuxième tour، غير تونس اللي ما راحتش. يجي للمنتخب الوطني. صعيب عليه انه صحيح ياسين، كانوا اسباب باش ما رحناش كاس العالم وتم اقصائنا في كاس افريقيا. هذيك ما نتكلموش عن النتيجة فقط. هذا كان اسباب، اسباب الاقصاء من الدور الاول في كاس افريقيا 21 وفي 23. ما نهضروش عليهم. وما رحناش كاس العالم. ما نهضروش عليهم، هذوك خلاص دير une amnésie. شوف كي يهضر على الاخر معليش، بصح كي يهضر على هذا سيد دافع ما شاء الله، قال له بلي comme quoi على واش قال، هي راحت لي واش قال هكذاك، قال له بلي تقصينا وعلى بالنا كيفاش ما رحناش وعلى بالنا كلش. قالوا لا لا، ما تهضرش عليها هذه ما تهضرش. بصح الاخر كي كان يهضر ما رحناش كاس العالم، تقول كل عام رانا نروحوا لكاس العالم و coupe d'Afrique ماشي la première fois اللي خرجنا في ال premier tour، كنا نخرجوا كل خطره presque، c'est rare وين ندوزو وين نروحوا بعيد. هذه هي خوتي، la vidéo شوية طويله، سمحوا لي نخليكم la vidéo الجاي ان شاء الله. السلام عليكم، ثاني.